وهذه أقل مشاركة يعني بالحضور ولا بال ما نقدم. طبعاً هذه القصيدة وطنية. أقول يا ديار العز صدي للفتى واحفظي بين القرايب كل خير. يا ديار العز صدي للفتى واحفظي بين القرايب كل خير. الحكيم اللي يصونك يا وطن يدحرق لي قد موانا بالشتات. لو يطول الحال يكشفها الزمن تنكشف فيها الخفايا الضرير. لا يمس بلادنا شر وعفن ومن يدس الشر يلقى له وفات. وقفة الحكام في كل الدول تفهم المقصود وأهداف الحقير. كالجسد واحد وحساده وتد وعزة الإسلام في صد الوشاة. صفنا واحد على قلب وروح ندفن أهل الشر إلى جتنا تطير. من جنود الحد ودروع الوطن ناقف بجه المعادي والطغاة. الحزم لأهل العزم قول وفعل تمحي الأنجاز عن درب منير.